الله في هذا الفيديو فغادي نديرو اش بطبيعة الحال الفيزيولوجي فيجيتال وغادي نديرو لي رياكسيون ديريكتومون ديبوندون دو لا لوميير ستادير تيخصني الشمس اللوميير تقصد بها الشمس او اون لوميير المهم صناعة برودويت حنا نديروها المهم تيخصني لوميير تيخصني الضوء المهم غادي نديرو في هذا الفيديو لا فوتوفوسفوريلاسيون سيكليك في الفيديو اللي قبل درنا نون سيكليك وشفنا كذلك اكسبليكاسيون 3 ديتاير هذاك الشيء زوين تنشرحو مزيان وساعه تنبسطو مزيان باش تفهمو مزيان لان هادشي دي باز وتيتحط في لي زيكزام سوا كي سي ام سوا دي بروبليماتيك هكا المهم في هذا الفيديو غنديرو سيكليك دونك اللي مازال ما شافش الفيديوهات اللي قبل ديال نون سيكليك يمشي يشوفها لانها هي الاولى حسن تبدا بها على هادي المهم فكما تشوفوا معايا عندي الشيمه ديالي الواعره بدات تكون لي بزاف ديال لي زورغانيت هنايا تنعرف ان هاد لورغانيت هذا اللي في هاد الشيمه فهو كلوروبلاست بالضبط تيلاكويد او بالضبط لا مومبران تيلاكويديان مومبران تيلاكويديان المهم ما نعاودش نشرحهم تاني من ازيرو تيتيغا شوف الفيديو ديال نون سيكليك وغادي تفهم هاد لي زورغان ودوزهم كاملين ولكن انا ندير لك داكشي تذكير بسيط هكا يعني باختصار وراني ترى واخا اختصرتو راه تيبقى المعنى هو داكشي مفهوم ومديطاي نيت المهم عندي هنا ستروما كما تشوفوا معايا عندي هنا اليومان سي تري بيان هذا لو فوتو سيستيم 1 فوتو سيستيم 2 باردون بي 680 وهذا فوتو سيستيم 2 فوتو سيستيم 1 700 نورمالمون حنا نبداو من اليسار ليه من كانوا خصهم يبدلو 600 مي هما هادو اللي بداو هو اللي سماوه 2 هذا هو الثاني هذا هو الاول باردون المهم كما تشوفوا معايا وهذه لا تي بي سانتاز وكاينين دي ترونسبورتور واحد اخرين اللي هما هذا تيتسمى كومبلكس بي 6 اف كاين بلاستوسيانين وكاين لي بيكينول وكاين الفيرودوكسي سي تري بيان كاع هادو تيلعبوا لي الدور في فوتوفوسفوريلاسيون نون سيكليك مزيان انا قلت غندير في هذا الفيديو سيكليك دونك غتنسى عليا هاد لو كوتي هذا ها هو غتنسى عليا الفوتو سيستيم 2 متيدخلش معايا هنايا هو لي بيكينون تيخصني ثلاثة ستركتور تيخصني اش البي سي اللي هو بلاستوسيانين والكومبلكس سيتوكروم بي 6 هذا سيتوكروم بي 6 وتيخصني لا تي بي سانتاز وما تيخصنيش هاد الفيريدوكسين هذا ما كاينش نضرب لكم عليه هذاك ما كاينش هاد الفيريدوكسين ما كاينش هو وهاد لونزيم اللي تسمى فيريدوكسين ان ادي بي سانتاز هذا ما كاينش ما تيتبرودوياش تنقدش اكسجين ما تنقدش ان ادي بي تنقد اش تنقداش تنقد هي باردون تنقد هي لا تي بي هو ا تي بي هو اللي تنقد بوحدو هذا هو اللي تنقد ندير لكم بلون هي لا تي بي تنقد شي حاجه اخرى من غير لا تي بي سي تري بيان دونك هذه هي لا فوتو فوسفوريلاسيون سيكليك يعني الفوتو سيستيم 1 هذا تيقبط اللوميير قلنا اللوميير اش دير الفوتو سيستيم تتحفزو تتاكسيتي انه اش انه يبرودوي تتحفزو وانت راك داك التحفيز ديالو تيطرا اش تيطلق لنا دي زيليكترون دونك دوك لي زيليكترون غادي يجيو وغادي يركبوا في البلاستوسيانين نورمالمون في السيكليك هاد البلاستوسيانين بتكون الفوق بي سي المهم هاد البي سي البلاستوسيانين بيصيفطوهم للكومبلكس سيتوكروم بي 6 الكومبلكس سيتوكروم بي 6 بيعاود يرجعها بالبلاستوسيانين البلاستوسيانين بيمشيو لي زيليكترون وبيعاودو يرجعو للفوتو سيستيم 1 هاكا هادي هي الفوتوفوسفوريلاسيون سيكليك من الفوتو سيستيم 1 باردون سي كوا سا او سي كوا فوتو سيستيم 1 غندوز لهذا هذا اللي بالصفر بلاستوسيانين والبلاستوسيانين للسيتوكروم بي 6 بي 6 اف ثاني البلاستوسيانين والفوتو سيستيم 1 تبقى تدور هاد اللعبه ولكن شنو هو الغرض كاع منها ملي كيبقاو تيدوروا ليك هادو لي زيليكترون هكا اش يطرا لي جاج تيدوزو ليك من لهنايا من ستروما هاد ليسباس لهاد ليسباس دونك تيولي عندك هنا بزاف اليومين تيولي عندك بزاف يعني في هاد الداخل هذا تيولي عندك بزاف ديال لي اش بلس دوك لي اش بلس تيكريو لك واحد الغراديان الكتروشيميك دونك اش بيطرا بيعاودو يخرجوا من لا تي بي سانتاز وداك الخروج ديالهم من لا تي بي سانتاز راهم ضروري يخرجوا ملي تيتجمعوا بزاف خصهم يخرجوا دوك ملي تيخرجوا من لا تي بي سانتاز اش تيطرا تيتقاد لك ا تي بي دونك
ADP plus PE بطبيعة الحال PE c'est un phosphate inorganique المهم تيتجمعوا مع بعضياتهم تعرفون ATP. ديك الطاقة باش تيخرجوا دوك لي اش هي اللي تتسمح لك انك تقاد لي ATP. الانرجي تعطى انرجي لا تي بيسانتاج باش يلصقوا هاد الجوج يعطيوك ATP. سي تري بيان. الدور ديال الفوتوفوسفوريلاسيون سيكليك. دونك هاد الهضره اللي قلتها هي مكتوبه هنايا. تيخصني قلت ثلاثه الحوايج. هي لا photophosphorylation cyclique ne fait intervenir que يعني ما تحتاج هي اش photosystème 1 بلاستوسيانين كومبلكسيتوكروم بي 6 اف صافي ثلاث الحوايج با بليس. المهم اش قلت هذيك الهضره قلت لكم داك الشرح ها مكتوب حتى هو هنايا. لا الفوتوسيستيم 1 ابسورب لينيرجي ليمينو يعني الطاقه الشمسيه ولا الضوئيه المهم c'est une source d'énergie, ce qui permet d'exciter un électron ou des électrons. Le chlorophylle excite des électrons. Les électrons transférés à un complexe cytochrome B6F auquel ils cèdent son énergie en générant un gradient comme électrochimique qui peut être le H-stroma, le membrane thylakoïdien, l'humain, pardon, le utilisé par une ATP synthèse. يعني دوك لي برودون دي تعاودوا يخرجوا من l'ATP synthèse باش pour produire de l'ATP. C'est très bien ما كتبتو minuscule ou تكتب majuscule المهم avant de revenir au photosystème 1. C'est très bien via une plastocyanine. يعني دوك les électrons avant de revenir au photosystème 1 via une plastocyanine. Ces réactions de اللي d'abord ne produisant ني O2 يعني ما كاينش اكسجين حيت ما استعملتيش الماء ني ADPH حيت ما استعملتيش الفيريدوكسي. سي تري يعني الغرض من هاد الفوتوفوسفوريلاسيون سيكليك نقاد ديال ATP. عليها في السيكل دو كالفان تيكونوا عندنا 9 لي موليكول ديال ATP و ADPH بلس H بلس تيكونوا 6. دونك هذا هو السبب ديال هاد القضيه. المهم السيكل دو كالفان نديروه من بعد. دابا ندوزو لهادشي اللي قلت اون 3 دي باش دغيا تفهموا وتبان لكم القضيه مزيان هكا ترسخ لكم في عقلكم. سي تري بيان. دونك لا فوتو بطبيعة الفوتوسينثيز ولا الفوتوفوسفوريلاسيون نون سيكليك باردون سيكليك يعني سيكليك اللي غنديرو دابا اون 3 دي بطبيعة الحال. بطبيعة الحال ترونسبور سيكليك ديليكترون هي راني هي الفوتوفوسفوريلاسيون تندخلو عندنا في الداخل ديال السيلول ديجيتال تنمشيو بالضبط للكلوروبلاست وبالضبط تنمشيو لاش للتيلاكويد وبالضبط لا ممبران تيلاكويديان. المهم الخارج يتسمى ستروما ديمال داخل ليكسباس انتراتيلاكويديان ولا ليمان. المهم الفوتوسيستيم 1 بطبيعة الحال ماشي تكون قلنا هادشي في الفيديو اللي قبل اونتين ايتترا سونتر رياكسيونيل كلوروفيل. انت تجي الليمير تضرب فيها الشيطرة تتحفز داك الكلوروفيل. ملي تتحفز الشيطرة كيصيفط دي الكترون لو سونتر رياكسيونيل. هذاك لو سونتر رياكسيونيل تيصيفطهم بلاستوسيانين. بلاستوسيانين من بعد اش تدير فوتوسيستيم 2 ما تنقيسوش ما تخدموش ما عندناش شغل فيه. بلاستوسيانين تصيفطهم لاش تصيفطهم الكومبلكس سيتوكروم بي 6 اف من بعد عاد تيمشيو للفوتوسيستيم 2 الفوتوسيستيم 1 باردون كيبقاو يلعبوا بحال هكا. شفتو منين تيبقاو تيلعبوا بحال هكا تيبداو تيدوزو لي اش كما تشوفوا ما تيدوزو من الستروما لداخل اليومين يعني ليسباس انتراتيلاكويديان. داك الدوخ داك القضيه هادي تتاكم الى ولد لي اش خصهم يخرجوا من بعد. ملي تيخرجوا اش يطرا ملي تيخرجوا كما تشوفوا معايا ملي تيخرجوا ف لا تي بي تقاد ليك اللي هو هنايا بالوردي دي اش خرجوا من لا تي بي سانتوز. دونك داك الخروج ديالهم تيكري واحد لينيرجي باش ان لا تي بي تقاد. ديك لينيرجي تستعمل باش نلصق ا دي بي مع بي اي ستان فوسفات انورغانيك باش يقادو ليا اش لا تي بي كما تشوف. وهكذا دواليك الميكانيزم تيبقى خدام يعني من بعد اش تيطرا كما تشوفوا معايا. من بعد ف تلقى 9 ديال لي زي بي و 6 ديال ان تي بي اش بلس اش بلس تيتستعملوا في لي سيكل دو كالفان هذا. دونك هادي الى اخره باش نقاد اون موليكول ديال
فوسفوغليسيرات. المهم الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله اللي نديرو فيه بوتيتر لو سيكل دو كالفان. دونك الى اللقاء.